اليوم قرن و7 سنوات من تأسيس نادي مولودية وهران، عيد ميلاد سعيد لأنصار ومحبي الفريق وإلى كل الشعب الجزائري. عندي رسالة لشركة إبروك، إن شاء الله نعاودوا نولوا كما زمان وتولي الألقاب وتولي المولودية الشعبية الوهرانية. أجواء خيالية ما شاء الله، وهرانية زاهية، وتحية الشعب الجزائري.